كيفاش قدرت تنجح في concours ديال وزارة الداخلية تخصص développement informatique باستعمال واحد الاداة اللي كنخدموا بها كاملين، ولكن قليل اللي كيستعملها بطريقة صحيحه، واللي هي ChatGPT. تصفيقات عليهم هذا المنبر هذا، شكرا بزاف ChatGPT. في خلال 5 دقائق هذا ال AI جمع لي كاع الامتحانات القدام وصوب لي واحد النسخة تجريبية اللي بعض الاسئلة طاحوا اللي عندي في ال concours وهما اللي عاونوني باش ننجح. Alors حتى انت الا كان عندك شي concours في اي وزارة كانت وفي اي تخصص كان، بقى معايا حتى الاخر، غن partager معاك les prompts، les copier-coller باش تستعملهم وتوجد حتى انت وتنجح في الكتابي ويبقى لك هي الشفوي ان شاء الله. العام اللي فات بحال هاد الوقيته صيفطوا لي الاصدقاء ديالي concours ديال وزارة الداخليه، دفعت له غير هكاك بلا ما تكون عندي رغبة انني نمشي نفوت، حيت ما كنتش اصلا قايل غادي ننجح. قبل ما توصل سيمانه دخلت نتشيكي، لقيت راسي مقبول في لائحة الناس اللي يمشيو يجتازوا الكتابي. المدة بقات اسبوع، مده قليله، انا ما مبريباريش بزاف، الدبلوم خديته في 2021، بزاف ديال الدروس ما عقلش عليهم، كيفاش غندير ليها؟ هنايا حرت، خصني نوجد بزاف ديال الامور، واش ال réseau، واش ال POO، واش l'algorithme، بزاف ديال الدروس. ولكن المشكل الاكبر هو في شنو غيطيح، ماشي في ال préparation بحد ذاتها. وهنايا جاتني الفكره، علاش لا ما نخدمش ال AI، الذكاء الاصطناعي، وبالضبط ChatGPT، يعاونني في هذه الامور، والحوايج اللي غنديرهم في اسابيع نديرهم في ثواني. Alors كاين دابا غنجيو لل PC مباشرة باش نديرو داكشي التطبيقي. كما قلت لكم، الفكرة اللي كانت عندي هو انه علاش لا نجيب الامتحانات القدام، نعطيهم ChatGPT، و ChatGPT غادي يحاول ي analyser هم، حيت فاش كنت كنقلب في الامتحانات ديال وزارة الداخلية لقيت واحد التشابه غير بالعين المجردة بين الامتحانات، وقلت لا، علاش ما نعطيش analyser، ربما يلقى لي واحد ال pattern اللي ممكن انه من خلاله هو يصوب لي اسئلة اخرين ويقدر يطيحوا في الامتحان. وداك الشيء اللي وقع ونجحت فيه، وانا ما متوقعش بلي انني غادي ننجح، و prépara معايا بواحد الطريقة اللي vraiment احترافيه. بالنسبة لل AI اللي غادي نستخدمو، ممكن تستخدموا اي واحد، كاين ChatGPT، كاين Claude، كاين Gemini، كاع هاد les LLM مزيانين. الا بغيتو من بعد نديرو شي فيديو على شكون الفرق ما بيناتهم وشكون اللي احسن، خليوها ليا في les commentaires، والفيديو الجاي ان شاء الله نديرو عليها داكشي بالتفصيل. Alors الخطة اللي كنت داير قبل هي انا خدمت بعشوائيه صراحة انا، mais انا باش نسهل عليكم نتوما الماموريه قديت لكم des prompts واجدين اللي غتستعملوهم، هما زوج، بطريقة سهله، كيف ما كان عندك تخصص وفي اي وزارة بغيتي غتلقى الحل ان شاء الله، ونتمنى الله التيسير للجميع. Alors les prompts ديالي هما هادو. غناخذ ال prompt الاولى، غنجي نختار مثلا انا ChatGPT، نبداو به كمثال. هنا كنقول له agis en tant qu'expert en recherche documentaire et orientation professionnelle، باش يعتبر راسو هو واحد الباحث عميق في les documents، في l'orientation professionnelle. قلت له انا كن préparer le concours de مثلا، هنايا نقول له مثلا ministère d'intérieur pour la spécialité، ونديروا له مثلا développement informatique. OK، انت عطيناه لهنايا les missions انه يقلب في الانترنت على les examens القدام، يعطيني les liens ديالهم exacts باش ن télécharger هم، يعطيني liste نتاع les sites web وال forum باش نخدم نلقاهم، وما ي générer ش ليا les faux liens، يعني شي lien ما خدامينش، يعطيني داكشي غير les liens اللي مزيانين. ونفس ال prompt غنهزها، غن générer هنايا وغنطلقها حتى في Gemini par exemple، ونشوفوا شكون اللي غادي يعطيني احسن نتيجه، وديك الساعة نتوما خدموا بداك الشيء اللي بغيتو. Par exemple ها هو، شفتوا، ثواني بسيطة عطاني بزاف ديال الاختيارات. غنقدر ندخل واحد بواحد نحلهم بحال هكا، نحلهم بحال هكا عندي. Open link اللي يتحل، نزيدو الامتحانات الاخرى. يعني هاد ال recherche كنتي بغيتي ديرها انت manuel كانت تاخذ منك وقت كبير. دابا ها انت، ها هو هذا داني directement. شوف شحال ديال الامتحانات، شوف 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 شوف، امتحانات حدث ولا حرج. ها انت، هادو كاع امتحانات، هي concours technicien spécialisé en informatique organisé كذا، ها هي ministère d'intérieur. وتقدر مثلا télécharger هاد les examens من بعد ما يعطيك les liens كاملين télécharger هم. نفس الشيء بالنسبة ل Gemini، ها هو عطانا les liens حتى هو direct ديال les examens، نقدر ندخل ليهم حتى هما، ها هما voilà، ونخدم بهم. الحاجة الثانية اللي خصنا نديرها هي انه خصني نهز هذوك les PDF اللي télécharger تهم ونعطيهم لل Gemini باش ولا ل ChatGPT عفوا، باش ي analyser هم ويدير لي واحد ال simulation لواحد الامتحان جديد ويقريني الدروس اللي كاين تما وي préparer ني بواحد الطريقة اللي زوينه. داكشي علاش غنستعملوا ال prompt الثانيه. Alors من بعد ما تدخل les liens نتايا اللي عطاك بحال هذا وهذا. غت vérifier les examens اللي مناسبين ليك، télécharger هم عندك وتخدم بهم. انا déjà télécharger ت واحد الجوج غير باش ندير واحد ال exemple، ومن بعد غنعطيه ال prompt الثانيه. غنهزها بحال هكا بهاد الطريقة هادي ونجي هنايا، نقدر نبقى في نفس البلاصه، نعطيه هاد ال prompt هادي de concours، ها هو. نزيد عاوتاني هنايا ديال le ministère d'intérieur، وهنايا spécialité développement informatique. باش نقوي هاد الاخر غنزيد له les fichiers الاخرين، déjà راه télécharger تهم انا عندي هنايا. عندك هذا مع هذا، هادو déjà واحد deux exemples قدام، donc غنديرهم ك exemple باش نخدم بيهم، غير باش نشوفوا النتيجة ديال داكشي اللي غادي يعطينا كيفاش داير. صافي، كندير entrée. انت compris، une fois كيدير هادشي هو كي analyser les documents. هو je vais maintenant commencer étape 1، analyse des patterns. كيشوف داكشي المتشابه ما بيناتهم. حتى قال لك structure générale de l'examen، ها كيفاش كيتحط، ها ال QCM. الناس اللي كيبقاو يسولوا كيفاش كيتحط الامتحان، كلشي هو الذكاء الاصطناعي، استخدموه، ما تكونوش ناعسين، تبعوا الموجه وغيفيدكم بزاف. انت QCM، ها هي modélisation de données. قال لك الثاني كيحطوا les MCD، les MLD et cetera. الثالثة partie 3 algorithme، partie 4 programmation web، Java، PHP، HTML، JavaScript، HTTP web. وشحال ما كثرتي له les exemples بزاف، شحال ما نبقى ال pattern. حنا عطيناه دابا غير زوج وشوفوا شنو خرج لنا. شوف les thèmes qui reviennent le plus. انت قال لك شوف les thèmes اللي كيجيو بزاف، اللي كتذكروا بزاف: base de données، réseau et protocole، algorithme، Java في ال POO، ال web HTML ولا HTTP، l'informatique générale ولا ال Merise كيهضر على ال MCD ولا MLD. انواع ديال les questions اللي كيتعاودوا، انت where، between، group by، تعطيك les détails كاملين، يعني تيوجد معاك كلشي. ها انت هادشي كامل خصك تقراه. المهم حنا غندوزو عليه مرور الكرام ونهبطوا لتحت directement. ها انت voilà. دابا شنو يبقى؟ يبقى la partie انك هو راه عطاك la structure شنو كيكون. دابا هو خصك توجهه، يعني مثلا دابا نقدر نقول له انايا يعطينا مثلا واحد simulation لواحد ال examen اللي ممكن نخدمو. ندير له مثلا tu peux me donner un examen simulé. voilà، او خدم كي analyser هادو. انت او عطاك واحد simulation concours، عطاك واحد concours simulé، جاوب. فهمتي؟ انت فاش تجاوب على هاد ال question، مثلا هذه ما عرفتيهاش، غت copier ها بحال هكا، غتقول له مثلا explique moi ce leçon par exemple. عطية بحال مثلا هادشي ديال ال binaire، انت ما عندكش معاه، déjà راه كيفكر. غنصيفط نعطيه، ها هو كيقلب. ها انت règles، ها انت كيعطيك les règles، 4 règles fondamentales: 0 plus 0 تعطيك 0، 0 plus 1 تعطيك 1، 1 plus 0 يعطيك 1، 1 plus 1 يعطيك 10. La dernière règle est la plus importante. 1 زائد 1 تساوي 10. Cela signifie on écrit 0, on retient 1 comme quand on a fait 9 plus 1 en base 10. ها انت كيعطيك كلشي les détails. Alors بهذه الطريقة كتقدر توجد الدروس، توجد الاسئلة اللي ممكن انه يطيحوا وتخدمهم وتخدم مع interactivement، يعني مثلا تخدم في الورقة ولا تجاوب هنا directement، وهو كيصحح معاك، يقول لك الخطا فين عندك. الا كان عندك شي درس بالضبط عندك فيه مشكل، كتقول له مثلا اعطيني القواعد ديال هذا الدرس هذا و préparer ني مزيان ليه في نفس الشاط، ما تخرجش منه، يعني في نفس البلاصة اللي كنا كنخدموا فيها. وهكا غتلقى راسك وجدتي الامتحان وان شاء الله تنجح فيه، وبالتوفيق للجميع. نتمنى الا كان عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لنا شي like وشي abonné، وان شاء الله ن partager معكم محتوى بهذه الطريقة هذه. شكرا لكم، نتلاقاو في فيديو جاي.